مين اللي يقرا الكلمة دي؟ الكلمة دي تتقرا ايه؟ كنسل. الكلمة دي تتقرا ايه؟ كنسل. كنسل. ليه قلنا على السي هنا كي؟ عشان ما جاش وراها لا اي ولا اي ولا واي. طب ليه السي هنا اتقرت اس؟ عشان جيت جه وراها اي، بس اسمها ايه؟ كنسل. خلي بالك من حرف السي، لخبط جدا في القراءة. ها؟ طب اللي بعدها دي حرف السي ده يتقرا ايه؟ سي. ليه؟ عشان جه وراه اي يبقى اسمها اس. طب وحرف السي ده يتقرا ايه؟ كي. ليه؟ عشان ما جاش وراه لا ايه ولا اي ولا واي. يبقى الكلمة دي اسمها ايه بقى؟ مقطع اهو. سيركل. اسمها ايه؟ سيركل. طب اللي بعديها يلا. السي دي تقرا ايه؟ سي. اس ولا كي؟ اس. ليه؟ عشان جه وراها واي تبقى اس. طب والسي دي تقرا ايه؟ كي. كي. ليه؟ عشان ما جاش وراها لا ايه ولا اي ولا واي. يبقى قبل ما اقرا حرف السي اكتب عليه يا اما اس يا اما كي. يبقى اسمها ايه كده؟ سايكل. اسمها ايه؟ سايكل. طب يلا مين اللي يقرا الكلمه دي كده؟ ده يتقرا ايه؟ كي. وده يتقرا ايه؟ اسم. اسمها ايه بقى الكلمه؟ دول مع بعض اكسبت. اسمها ايه؟ اكسبت. طب اقرا دي يا اميره يلا. ده راح فين ده؟ اكلت ده ليه؟ وده بيتقرا ايه؟ اس. يبقى اسمها ايه؟ اكسن. طب يلا يا عبد الرحمن اقرا دي يلا. ده يتقرا ايه؟ وده اسمه يلا اكسيدنت. معلش في بطء، انا ما بحبش السلاحف، انا عايز بسرعه. اسمها ايه؟ اكسيدنت. يلا جميل. اسمها ايه ده؟ يلا بسرعه. مين اللي يقرا دي؟ قولي. براكتس. براكتس. ليه قلنا لا براكتس؟ ده كي. ليه؟ عشان ما وراهوش لا اي ولا اي ولا واي. ده اس. ليه؟ عشان جه وراه اي. اللي بعديها مين اللي يقرا المقطع ده لوحده؟ ده لوحده ده لوحده. يلا يا جنى. ده يتقرا ايه يا جنى؟ سي. ودول را. ودول ميك. سيراميك. اسمها ايه؟ سيراميك. طب مين اللي يقرا دي؟ يلا بسرعه اللي يلحق. لي سيكو. ليه قلنا على ده اس؟ عشان جه وراه طب ليه قلنا على ده كي؟ عشان ما جاش وراه لا اي ولا اي ولا واي. طب مين اللي يقرا الكلمه دي الشاطر بسرعه؟ كونكت. اسمها ايه؟ ده اتقرا كي. ليه؟ عشان ما وراهوش لا اي ولا اي ولا واي. ده اتقرا كي. ليه؟ عشان ما وراهوش لا اي ولا اي ولا واي. طب اللي بعدها دي اسمها ايه؟ ودي اسمها ايه؟ كاونت. يبقى على بعضها اكاونت. ليه بقى؟ ليه قلنا على ده كي؟ ما وراهوش لا اي ولا اي ولا واي. ده قلنا عليه كي. ليه؟ ما وراهوش لا اي ولا اي ولا واي. حرف السي من الحروف الصعبه جدا في القراءه. ليه قلنا صعب؟ لان له 4 اصوات. له 4 ايه؟ اصوات. ليه حرف السي صعب؟ لان له 4 اصوات. ممكن يبقى س وك وش وتش. طيب مين اللي يقرا دي؟ اسمها ايه؟ صك. ودي اسمها ايه؟ سيس. برافو عليكم. اسمها ايه؟ صك سيس. طب والكلمه دي اسمها ايه؟ سيسيلي. اسمها ايه؟ سيسيلي. ليه اسمها سيسيلي؟ ليه قلنا سي؟ عشان جه ورا ايه؟ ليه قلنا سي؟ عشان جه ورا اي. تعال بقى لو انت فهمت حصه النهارده ديت كويس، تعالى بقى. دي اسمها سلام، ودي اسمها سالم. اسمها ايه؟ سالم. ودي اسمها ايه؟ سلامه. طب ودي اسمها ايه؟ سلمى. طب ودي اسمها ايه؟ سيلومه. طب ودي اسمها ايه؟ اسلام. طب ودي اسمها ايه؟ اسلم. الحروف الساكنه في الاسامي دي كلها واحده. ايه هي؟ اس ال ام. اس ال ام كلها. طيب عايز اخلي دي سلام، احط ايه؟ بعد الاس عليها فتحه احط ايه؟ وبعد ال عليها فتحه يبقى اسمها ايه؟ سلام. طب سالم احط بعد الاس وبعد ال يبقى اسمها سالم. طب وسلامه ايه اللي عليها فتحه؟ السين واللام والميم، يبقى احط بعد الاس وبعد ال وبعد الام سلامة. طيب وسلمى السين عليها ايه؟
فتحة احط وراها ايه طب والال عليها ايه؟ سكون احط وراها ما احطش حرف متحرك. الميم عليها ايه؟ فتحة. يبقى اهي مش ال عليها سكون، ما احطش وراها حرف ايه؟ متحرك واخدها مع اللي قبلها سلمى. طب سيلوما ده اسم جدي، يلا مين اللي يقوله؟ يلا. السين عليها ايه؟ كسرة، احط وراها اي، والال عليها ايه؟ ضم، احط او، والميم عليها فتحة، احط ايه. خليها تقول وانت كمان قول. طيب اسلام اي قبل الاس ولا بعد الاس؟ قبلها، لان جه اسمها اي، يبقى احط هنا اي او ايه او اي، الاتنين صح. اس وبعدين الاس عليها ايه؟ سكون احط وراها حرف متحرك؟ لا. امال احط ايه؟ بعد ال احط ايه. طب اسلم مين اللي يقول؟ يلا يلا يا جنى. ايه فين؟ أسلم في الأول. قبل الاس، برافو. والاس عليها سكون، ما احطش حاجه. طب واللام؟ اسلم. بص الكلمه اتغيرت ازاي؟ سلام، سالم، سلامه، سلمى، سلومه، اسلام، اسلم، مع ان الحروف الساكنه كلها ايه؟ واحد، بس الحرف المتحرك غير نطق الكلمه. نفس الكلام سمر، هسيبها لكم في الواجب تعملوها انتوا. سمر فتحتين، سامر فتحه وكسره، سمير خلي بالك هنا في كسره وفي وراه ياء مد، يبقى كسره تقيله اللي هي ايه؟ الاي، برافو. او احط 2 اي دبل اي. طب سميره، التاء دي اكتبها اتش؟ لا، احط فتحه بس بعد حرف الايه؟ الار. طب سماره، طب سمرة، طيب اسمر. انتوا حلوا الكلمات ديت في الواجب ووروني هتحلوها ازاي، واللي فاهم الدرس يعمل ايه؟ لايك. يلا سلام.